تحية طيبة للإخوان الكرام. بالنسبة للناس اللي عندهم أرض عارية في شهادة المحافظة وبغاو يحفظوا البنايات ديالهم، يعني يديروا مطابقة ديال التصميم مع الحالة الراهنة لهذاك العقار، فراهم خاصهم يوجدوا الوثائق التالية: الرخصة ديال البناء والتصميم المعماري وشهادة المحافظة، ويديوهم للطوبوغراف، المهندس الطوبوغراف ديالهم، باش يقاد لهم واحد الملف التقني بعد ما تيودعوا لدى مصلحة المسح العقاري ويتم المصادقة عليه. راه تيعطيه لك وتديه للمحافظة وكتدي معاك الوثائق التالية: هذاك الملف التقني، وكتدي معاك رخصة البناء والتصميم المعماري باش بنيتي، وكتمشي كتحطو للمحافظة واحد الطلب، ومن بعد راهم كيدرسوا لك هذاك الطلب وتتأدي عليه الرسوم ديال المحافظة العقارية، وصافي تيتم تحيين الوضعية ديالك.